قصينا الشجرة كانت خضراء، قصيناها يبست، صرنا نحفر حفر بالكريك وقزمة ونطالع الشروش مشان نتدفى عليها، ومازوت ما في وغاز ما في، كل شيء ما في. وضل الشرش بدنا نشيله ما قدرنا نشيله، جبنا عفريت صرنا نشلع فيه. معونات ما في، اكل ما في، بدنا حدا بس يساعدنا شوي، وبدنا يعني يساعدونا. هاي الشجرة صار 47 سنة، الشرش ما عم نقدر خالص، الطعم خالص خالص. الحمد ما بيطلع خالص الشرش، والعالم كلها راحت برات البلد.